اخلص من الدنيا. هسه جي طفي هذا المسجل اول مرة، فهمني شنو السالفة؟ داج اقري. سعودي. أنا مقرف. علاقتنا انتهت. انا صوتي كنا كوزره. والله يا سعود، هاي ايش بيك انت؟ اقول لك انا انتهيت، تضحكين. حبيبي، هذه حركات بنات، ايش بيك؟ دا تبيع ثقل وياك. تعرف البارحة كانت تحكي؟ صدق شموسه؟ شلون؟ اسمع، البارحة أصلاً خابصتني بالدائرة، ما عندها شغل وعمل غير أحب سعود، أموت على سعود، روحي سعود، حبيبي سعود. قلبي راح يوقف، صدق هذا الحكي؟ أكيد صدق. معقولة؟ ايش بيك أنت، ما تصدق يعني؟ لا، مصدق يعني. تدري ايش قالت؟ ايش قالت؟ قالت يا ريت يا ريت سعود لو يهم نفسه ويشتغل ويتوج حبنا بالزواج. هنا مستحيل، ما اصدق. يعني شنو؟ ما تصدق بيها تحبك؟ لا، ما صدق تحكي هذا الحكي وتقول تتوج، هي ما تعرف تحكي. حبيبي انت ايش عليك؟ شوف اقول لك، انت لا تاخذ اي قرار. ايه؟ ايه، لا تاخذ اي قرار، تتسرع بسرعة بسرعة وتاخذ القرار. ليش؟ انا اقول لك ليش، لازم تجمع كل المعلومات اللي تخص هذا القرار. زين، هاي اتفقنا. ايه. زين، قالت لك شي لازم يشتغل؟ ايه. زين، انا وين الاقي شغل؟ وين الاقي شغل وما مشتغل؟ اني اقول لك، انا جايتك اصلا، انا لقيت لك شغله. وشنو هذا الشغل؟ اني اقول لك شنو هذا الشغل. شوف حبيبي، اني راح اقرا فنجان. تقرين فنجان؟ ايه، واشوف الطالع والنازل والطالع والداخل، ونلعب بالبيضه والحجر. شنو رايك؟ يعني نلعب دعبول؟ لا. شنو؟ نلعب بالبيضه والحجر، يعني ما شايف انت الفيلم مال احمد زكي البيضة والحجر؟ اي شايفه. إيه. اقول لك، ها. شفت مخبره نفسك طلع كأنك زرزور، شو لابسه هيجي؟ مو هذا الشغل، جايتك بالحكي. اني راح اقرا فنجان ونشغل الجن ويانا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ايش بيك؟ إيه، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا جن، انا اخاف من الجن يا جن. هاي لا لا، شو؟ انا ما عليه. أصلاً. لا تسوين جن يمي. حبيبي، هذا الجن قاعد قبالي هسه. بسم الله الرحمن الرحيم يا با، اروح انا، اروح. تعال تعال، وين تروح؟ يعني اخاف من الجن. شنو تخاف من الجن؟ الملاعيب. إيه، اخاف من الجن. زين، شنو رايك هسه الجن قاعد ويانا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هاي وين قاعد يمي؟ شبيك؟ وين قاعد؟ هذا وين؟ هذا الجن. انا جن؟ اي. اشكرك، اشكرك شمس. حبيبي، انا جن؟ اسمعني سعود، انت مو اخوي الوحيد؟ ايه. انا راح اشتغل اقرا فنجان. زين. وانت راح تكون الجن مالتي. والله عمي كل عقلك صدوق كذب، ايش خليت للجهال للمزعطه؟ قصدي يعني للشباب. وليدي انت ما تخجل؟ ما تستحي؟ انا تقول لي مزعطه؟ لا لا العفو، يعني قصدي للشباب، انت تصدق هواي الخرافات مال الفناجين. شو تقول خرافات؟ بعدين اني دا اشوف مستقبلي. ياهو؟ مستقبلي. ما باقي لك شيء مبينة. شنو؟ يعني قصدي هسه تقرا لك، شوف يمكن سنة اقل. شنو؟ شنو؟ يعني ها. دا شوف هسه شوف. يلا بابا يلا. بابا. شنو؟ شوف شلون قلبك ابيض. الحمد لله. سمعت؟ اي طبعا. انا حكيت له مو شنو اللي ناشف من الدم. ابيض طبعا. ايه. بابا افتح حلقك. ليش بابا؟ دا اشوف قلبك الابيض. لك هاي معلم هالسوالف. لا، راح وكنت يوم قمت تنصبين؟ لا لا بابا. شو تشوفين؟ راح تشوفين بلاعيم اذا افتح حلقك. اسكت. بابا مو فنجانك ابيض وصافي. اوه هاي القهوة خفيفة اذا صافي. صافي يا صافي، لا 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 لا، ما صافي. هلا. صافي. لك بس. الله. شنو؟ شكو؟ الظاهر فاتت من يم الجمباز. يا جمباز انقلبتوا علي كناري، شكو؟ يمي، اكو شيء يمي، خطير؟ يما بابا. شنو؟ يا ستار، شكو؟ اخابر صاحبه ابو اسعاف خوش. يا اسعاف. بابا. راح يصير علي شيء مو؟ لا لا بابا، شوف هذا الديك. ايش بيديك؟ هذا الديك رمز يعني بالفنجان، شايف العرف مالته؟ ايه. بابا هذا راح ينقر منك شغله كلش ثمينة. مني؟ ايه. وين يقدر؟ وتنفقد. تنفقد؟ ايه. وين تنفقد؟ ذا هو قافل عليهم بالخاصه وقاعد عليها. هش خلفتهم. شنو هاي؟ ما موجود هلا اكل اكل. اكل فلوسي. خلي اشوف شنو هاي الحاجه. شنو هي؟ بابا هاي الشغله الها علاقه بالزمن. الزمن يعني؟ ايه. شنو هاي؟ شنو يعني الزمن؟ يعني الوقت. الوقت. بيها مياله؟ مياله. كم مره قلت لك تفاح اخضر لا تجيب؟ لا، شو اجيب لك؟ بس احمر. بس مو هذا احمر، اكل. هي علاقه بالزمن قلتي؟ بيها مياله؟ بس هي يمكن بعد ساعتين، بعد يومين، بعد اسبوعين، خلي بالك. شوف. اذا لها علاقه بالزمن بيها مياله، تليفون. تليفون لك إيه، قصدك ايفون، اي بي مياله، اي صح، يعني تليفون يضيع مني. لا باوع، اكو طقعه هنا نقرا، يمكن راح توقع بيها. لك انت لا مخبر. شكلها. قام يقرا لي الماعون، ذب الماعون، الموز على النص ويعوفه. هلا وهاي اكل اكل بابا، اكل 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 ابني، اكل ابوي برتقال.